ازيكم يا شباب. النهاردة هناخد محاضرة نكمل فيها اللي فات. هنبدأ ناخد النهاردة حاجة جديدة اسمها الديكودر، وحاجة اسمها انديكودر، وحاجة اسمها مالتيبلكسر. ايه بقى الديكودر؟ الديكودر ده بالعربي كده اسمه كاشف الشفر، بيفك الشفر. فبيبقى لما اجي اقول لك ديزاين ديكودر، فبيبقى الانبوتس بتاعته ان بت، والاوتبوت بتاعه بيبقى 2 اس ان، فعدد الانبوت بتاعته بتبقى ان، يبقى عدد الاوتبوت 2 اس ان. فهو بيفك الشفره اللي كانت متبرمجه عندك وكانت متشفره في عدد بت اقل، فيبدا يفك الشفره بتاعتك، وبالتالي في عدد الانبوتس بتاعتك بتبقى ان، يبقى اللي بره 2 اس ان. يعني لو قلت لك الانبوت بتاعتك 2 يبقى الاوتبوت 2 اس 2 ل 4. قلت لك الانبوت بتاعتك 3 يبقى الاوتبوت بتاعك 2 اس 3 اللي هي 8. فسي مثلا قلت لك مثال، قلت لك ديزاين 2 في 4 ديكودر. خلي بالك بقى ان خارج واحد من الديكودر ده هو الوحيد اللي بيبقى بواحد، والباقي الاوتبوتس بتاعتك بتبقى بزيرو عند نفس الستيت بتاعتك. تعال نبدا نشوف القصه دي اتعمل ازاي. يعني لما انا اجي اقول لك ديزاين 2 في 4 ديكودر، يبقى الانبوت بتاعتك هم 2 والاوتبوت بتاعك بيبقى 4. فسي مثلا داخل لك الانبوت بتاعتك اكس وواي، الاوتبوت بتاعك هيبقى 4 من دي 0 لحد دي 3. طب هيتعمل ازاي؟ هقول لك ادي الانبوتس بتاعتك اكس وواي اهي، تمام كده. حط الاحتمالات بتاعتك، فاللي تلاقي الاحتمالات بتاعتك 4 0 1 0 1 0 1. طب والاوتبوت اللي هم الاربعه ديكودر، دي 0 دي 1 دي 2 دي 3. طب ايه اللي هيحصل لما كان الانبوتس بتاعتك بصفر؟ ما هو ده قيمه صفر، هتلاقي دي 0 هي الوحيده اللي مطلعه واحد، تمام كده، والباقي بصفار. طب لما كانت الانبوتس بتاعتك قيمتها بواحد، هتلاقي دي واحد هي اللي مطلعه واحد والباقي بصفار. لما كانت الانبوت بتاعتك قيمتها باتنين بالباينري، هتلاقي دي اتنين هي اللي مطلعه واحد والباقي بصفار. لما كانت الانبوت بتاعتك تلاتة، فهتلاقي دي تلاتة اللي مطلعه واحد والباقي كام؟ والباقي صفار. فهو ده الديزاين بتاع الديكودر، بس ناقص بس ان انت دي زيرو بكام، ودي واحد بكام، ودي اتنين بكام، ودي تلاتة بكام. فهتروح لدي زيرو هتلاقي مش مطلعه غير واحد هنا، اللي هي اكس كومبلمنت واي كومبلمنت، ودي واحد هتلاقي اكس كومبلمنت واي، ودي اتنين هتلاقيها مطلعه واحد هنا عباره عن الاكس واي كومبلمنت، ودي تلاته هي عباره عن اكس واي. تاخد قيم الديهات اللي انا قلتها دي وتبدا تعملها بالجيتس بتاعتك، وبالتالي فهتلاقي ان الشكل بتاعك ده دي زيرو دي واحد لحد دي تلاته. دي زيرو عباره عن اكس كومبلمنت واي كومبلمنت اهي، ادي اند دي زيرو. دي واحد انت بتقول لي عباره عن اكس كومبلمنت واي اهي. دي اتنين انت بتقول لي ان هي اكس واي كومبلمنت. دي تلاته قلت لي ان هي اكس واي، فعملتها اكس واي. يبقى ده كده 2 في 4 ديكودر. نفس القصة 3 في 8 ديكودر، فالتلاتة في 8 هتعمل التلاتة الانبوتس بتاعتك، والتمانية اللي هي من دي 0 لحد دي 7، وتبدأ تشتغل القصة دي. فالموضوع سهل مفيهوش أي حاجة. يبقى ده كده الديكودر. اللي عكسه بقى الانكودر. يعني لو انت خليت الديكودر ده، خليت الاوتبوتس بتاعه بقى انبوت والانبوت بتاعه بقى اوتبوت، يعني عكست، خليت الديات ديت هي اللي انبوت والاكس والواي هي اللي اوتبوت، بقى ده كده انكودر، لانك بتشفر، بترجع تخلي الخارج اللي اتفك ده تشفره تاني في الحاجات الداتا اللي كانت داخله. فالانكودر عكس الديكودر، فالانكودر بيشفر، وبالتالي فالانكودر الداخلي بتاعه بيبقى 2 اس ان، الخارج بتاعه بيبقى ان بس. وخلي بالك الانبوتس بتاعتك بتبقى واحد بس من الانبوت، هو الوحيد اللي بيبقى بواحد، اللي هي الاوتبوتس بتاعت الديكودر اللي انا قلت لك عليه. وبالتالي فكل اللي عليك ان انت هتعكس الديكودر، تخلي الانبوتس بتاعته تبقى اوتبوت والاوتبوتس بتاعته هي اللي تبقى انبوت. فاصبح بالنسبه لي هنا بقى اصبح شغل انكودر. يعني المثال لو انا قلت لك اعمل لي 4 في 2 انكودر، فبقى الانبوتس بتاعتك من دي 0 لحد دي 3 اللي هم اهو، دي 0 لحد دي 3، دي بتطلع واحد، وبعد كده بالشكل ده كده، والباقي كله صفار، وبعد كده دي واحد هي اللي تطلع واحد، وهكذا. والخارج بتاعك الخارج بتاعك لو دي 0 هي اللي مطلعه واحد، يبقى الخارج صفر. لو دي واحد اللي مطلعه واحد، يبقى الخارج واحد. لو دي 2 اللي مطلعه واحد، يبقى الخارج 2. لو دي 3 اللي مطلعه واحد، يبقى الخارج 3. وكل اللي عليك ان انت بس هتختصر الاكس والواي بدلالة الديهات، فهتلاقي الاكس والواي مطلعه واحدين هنا. الواحدين هنا هم عبارة عن الدي 2 اور الدي 3، تمام كده. والواي بتاعتك مطلعه واحد هنا وواحد هنا، فالواحد هنا هو الدي واحد، والواحد هنا هو عبارة عن الدي 3، يبقى دي واحد اور الدي 3. تاخد دي واحد اور مع الدي 3، يبقى ده عبارة عن الاكس. وتاخد سوري دي 2 اور مع الدي 3، يبقى ده عبارة عن الاكس. وتاخد دي واحد اهي اور مع الدي 3، يبقى ده عبارة عن مين؟ عبارة عن الواي، تمام كده.
يبقى ده كده اصبح امبلمنت او ديزاين ل 4 في 2 ديكودر. نفس القصه لو كانت 8 في 3 ديكودر، فهرص هنا من دي 0 لحد دي 7، وهنا يبقى اكس واي وزد. فالموضوع سهل ما فيهوش اي حاجه. يبقى ده الديكودر وده مين؟ الانكودر بتاعي. طيب تعال نبدا ازاي نستخدم الديكودر ده في حاجات. مثلا ايه فول ادر نعمله بالديكودر، اي فانكشن نعملها بالديكودر نعملها ازاي. فمثلا مثال بيقول لي امبلمنت للفول ادر يوزنج ديكودر واور جيت. هروح للفول ادر. فالفول ادر كان ايام زمان كان عباره عن اكس وواي وزد، والخارج بتاعك صم وكاري، فكنت بتجمع ده بلس ده بلس ده تحط في الصم، ولو في كاري تزود. فكنت عملت ده الفول ادر بتاعك اهو القديم. هبص على الاس بتاعت الفول ادر بتاعي، فهشوفها مطلعه وحيد فين. فمطلعه واحد عند الام 1 و2 و4 و7. يبقى ده الاس كانها عباره عن سميشن لواحد و2 و4 و7. والكاري كان مطلع واحد عند التلاتة والخمسة والستة والسبعة. يبقى السي بتساوي سميشن 3 وخمسة وستة وسبعة. فكل الحاجات دي كانت قديمة خالص في الفول ادر بتاعك. فكل اللي عليا ان انا هطلع السم والكاري هو سميشن ايه. طيب هو انت الانبوتس بتاعتك ده كام انبوت؟ 3. يبقى الديكودر اللي انت محتاجه هو عبارة عن 3 في 8. يبقى احتاج ديكودر 3 في 8 داخل له 3 هيطلع لي 8 اللي هو من اول 0 لحد كام؟ لحد 7. انت بتقول لي الاس هو عبارة عن سميشن 1 و2 و4 و7، يعني ده اور ده اور ده اور ده. خد بقى الواحد والاثنين والاربعة والسبعة خدهم على اور جيت وطلع منهم ادل سم. نفس القصة الكاري ده 3 و5 و6 و7. خد التلاتة اور مع الخمسة اور مع الستة اور مع السبعة على اور جيت، ويبقى ده الكاري بتاعك. ويبقى كده عملت باستخدام الديكودر الفول ادر بتاعك اللي هو السم والكاري بتاعك. داخل له التلاتة انبوتس بتاعت الفول ادر اللي هو الاكس والواي والزد، هيطلع لك السم والكاري هنا. بس المرة دي باستخدام مين؟ الديكودر، مش باستخدام الاند والاور والجيت زي ما انت كنت الاول بتروح تاخد الاس تختصرها في ماب وتاخد السي تختصرها في ماب وتطلعها بدلالة الاند والاور والجيتس بتاعتك. تمام كده. نفس القصة اللي يحصل على الفول ادر يحصل على الفول سبتراكت. فبدل ما طلعت اس وسي هطلع اللي هو الديفرنس بتاعتك والبرو. تمام كده. وتعمل نفس القصة ما فيهاش اي مشكلة. تمام كده. فهي ده القصة هي بتاعت الديفرنس والبرو. لقيت دي هي عبارة عن سميشن لواحد واثنين واربعة وسبعة، والبرو بتاعك هي عبارة عن سميشن للواحد والاثنين والتلاتة والسبعة. طبعا انا جبت الدي والبي منين؟ اللي هو ده ناقص ده ناقص ده، ده ناقص ده ناقص ده، اللي هو الكلام القديم بتاع السبتراكت. راجعه في المحاضرة بتاعت السبتراكشن. كل اللي عليك بقى ان انت هتعمل اور جيت ما بين 1 و2 و4 و7، واور جيت تانية ما بين 1 و2 و3 و7 عشان اور تطلع لك الدي، والاور التانية تطلع لك البرو بالشكل ده كده. وبرضو احتاج عبارة عن 3 في 8 ديكودر لان الانبوتس اللي هنا عبارة عن 3. طيب افرض انا عندي فانكشن زي دي كده. هذا فانكشن قال للراجل اعمل امبلمنت للفانكشن دي باستخدام الديكودر والاور جيت. فالفانكشن دي سميشن من 1 و2 و4 و6 لحد ما وصلت لل 14. فاروح ابص اقصى انبوتس داخل ايه. الراجل هنا ما اداليش اف اوف مين؟ اكس وواي وزد، ولا دبليو اكس وواي وزد وهكذا. اروح ابص على اقصى حاجه. طالما ما اداليش عدد الانبوتس بتاعتك فانا هضطر ان انا اروح اعرف بنفسي عدد الانبوتس بتاعتي كام. فهروح لاكبر حاجه عندك اللي هي ال 14. فال 14 دي معناها هي 2 اس كام توصلني لحد ال 14. والله لو قلت لي 2 اس 3 ف 2 اس 3 دي يعني 8، يعني انت هتشتغل من 0 ل 7 بس. طب لو 2 أس 4 ف 2 أس 4 دي ب 16، يعني أنت هتشتغل من 0 لحد 15. ففعلا يبقى الأربعة انبوتس هم اللي هيقدروا يغطوا عشان أوصل لل 14، إنما التلاتة لأ. يبقى عدد الانبوتس بتاعتك 4. يبقى أحتاج ديكودر 4 في 16. الأربعة بتاعتك الانبوتس بتاعتك دبليو اكس واي زد، سميهم أي أسامي، سميهم اي بي سي دي، أي أسامي مش فارقة معايا. الاوتبوتس بتاعتك هتطلع من اول 0 لحد 15. تمام كده. طب انا هعمل ايه؟ انت تاخد بقى الواحد والاثنين والاربعه والسته والسبعه والحداشر وال13 وال14 تدخلهم على اور جيت، ويبقى دي الاف بتاعتك اللي انت عملتها. غير في دي براحتك خالص مفيش اي مشكله. يبقى نفس الحل بالظبط، بس السميشن دي هي اللي هتتعامل عندك. طب افرض انا عملتها لك برودكت، يبقى انت هتضطر تحولها لسميشن عن طريق ان انت هتجيب الباقي اللي انت ما خدتوش في البرودكت. يبقى هو ده السميشن اللي هو تحول الماكس تيرم تحوله لمين تيرم. بس كل الشغل بتاعك شغال على المين تيرم اللي هي السميشن بتاعتك. تمام كده. فيها مشكله؟
طيب النوع الثالث ان انا عندي في حاجه اسمها المالتيبلكسر. فالمالتيبلكسر اسمه مالتيبلكسر يعني سيلكشن، يعني انا بسلكت انبوتس واحده بس من الداخل هو ده اللي بيطلع. يعني معنى صح اللي هو عباره عن اختيار من متعدد، يعني داخل لي اكتر من انبوت وانا هختار انبوت واحد بس هو الوحيد اللي هيطلع اوتبوت بناء على سيلكشن انا هعمله. فانا هفرض لو انا عندي عدد السلكشن بتاعتك ان، يبقى الانبوتس بتاعتك 2 اس ان، وكده كده واحد بس اللي بيطلع، فالاوتبوت بتاعك مفيش غير اوتبوت واحد بس اللي بيطلع من الاتنين اس ان دول. يعني لو انت عندك هنا عدد السلكشن هنا 2، يبقى عدد الانبوت هنا 4 اللي هو 2 اس 2 يبقى 4، يبقى انت عندك من اي 0 لحد اي 3. طب الاوتبوت ايه؟ هو لا اما اي 0 لا اما اي 1 لا اما اي 2 لا اما اي 3 على حسب السلكشن اللي هنا هو اختار مين. يعني لما اجي اقول لك اعمل لي ديزاين 2 في 1 مالتيبلكسر، ف2 ده هو الانبوتس بتاعتك، يبقى عدد السلكشن بتاعتك يبقى عباره عن 2 اس كام، يدي لك 2 ديت يبقى 2 اس 1، يبقى السلكشن بتاعك هو واحد بس. فكأن سلكشن واحده بس اللي موجوده، وعندك 2 انبوت داخلين اللي هو الاي 0 والاي 1، وكده كده الاوتبوت بتاعك بواحد. والله لو السلكشن دي كانت 0 يبقى اي 0 اللي هيطلع، ولو السلكشن دي كانت 1 يبقى الاي 1 اللي هيطلع. وبالتالي لو انت عندك ادي السلكشن اللي داخله هي اس بس، فده 0 و1، والاوتبوتس بتاعتك هيطلع لا اما اي 0 لا اما اي 1. ففي حاله السلكشن ب0 فالاي 0 اللي هيطلع، في حاله السلكشن ب1 فالاي 1 اللي هيطلع. وبالتالي لما اجيب علاقه الاوتبوت بتاعتك فهتبقى عباره عن اي 0 في حاله الاس ب0، يعني اي 0 اس كومبلمنت اور اي 1 اس، لان الاس هنا بواحد. يبقى الاوتبوت بتاعك هو عباره عن اي 0 اس كومبلمنت اور اي 1 اس. روح ارسم بس العلاقه ده، هي بس مفيش اكتر من كده. يبقى ده الاس عملت لها كومبلمنت يبقى مع الاي 0، وده الاند اهي، يبقى ده الاند دي عباره عن الاي 0 اس كومبلمنت. تمام كده. اور تخش على اور، ودي عباره عن اللي هو اي 1 اس. تمام كده. فرسمتها بس مش اكتر ولا اقل. طيب لو انا عايز اعمل ديزاين 4 في 1 مالتيبلكسر، يبقى 4 يبقى ده الانبوتس بتاعتك 4 من اي 0 لحد اي 3. يبقى انت محتاج كام سلكشن؟ الاربعه دول هم عباره عن 2 اس 2، يبقى محتاج 2 سلكشن، يبقى اس 0 واس 1. والاوتبوت ده اما اي 0 او اي 1 او اي 2 او اي 3 على حسب السلكشن دي. فالسلكشن بتاعتك رحت عملت الاحتمالات بتاعتها اس 0 واس 1، عملت الاحتمالات بتاعتها، والاوتبوت ده لو الاثنين سلكشن دول بصفار يبقى اي 0 هي اللي هتطلع. طب لو كانت بواحد وزيرو يبقى اي 1. طب لو كانت قيمتها ب2 يبقى اي 2 اللي هتطلع. طب لو كانت قيمتها 3 اللي هي واحدين يبقى اي 3 اللي هتطلع. وبالتالي فالاوتبوت بتاعك هو عباره عن اي 0 اس 0 كومبلمنت او اس 1 كومبلمنت اس 0 كومبلمنت، اور اي 1 اس 1 كومبلمنت اس 0، اور اي 2 اس 1 اس 0 كومبلمنت، اور اي 3 اس 1 اس 0. اعمل القصه دي بس بالرسم بتاعك. فاروح ارسم الرسم بتاعك، فروحت رسمتها ارسمها باي طريقه. هنا انا برسمها بطريقه كده تسهل العمليه، ان انا باخد الاس 0 اهي، ومره اعمل لها كومبلمنت ومره ما اعملهاش كومبلمنت على حسب ما انا ايه اللي عندي. والاس 1 باخدها زي ما هي، ومره اعمل لها كومبلمنت ولا لا. فانت عايز تطلع اي 1 اس 0 كومبلمنت اس 1 كومبلمنت، يبقى ده الاولانيه اي 1، وبعد كده اي 1 اس 1 كومبلمنت اس 0، يبقى اس 1 كومبلمنت اهي اس 0 اهي. وهكذا تعمل الاندات بتاعتك وتدخلها على اور. اللي يحصل على الأربعة في واحد مالتيبلكسر يحصل على التمانية في واحد مالتيبلكسر. بس الفرق بدل ما كان هنا 4 بقى هنا 8، يبقى من أول أي 0 لحد أي 7. وعدد السلكشن يبقى 2 أس 3 هي اللي بتديلك 8، يبقى السلكشن عددهم كام؟ 3 اللي هي الاس 0 واس 1 واس 2. وهكذا رص الاحتمالات بتاعتك وده أي 0. وبالتالي فالأوتبوت هتبقى عبارة عن أي 0 اس 2 كومبلمنت اس 1 كومبلمنت اس 0، اور أي 1 اس 2 كومبلمنت اس 1 كومبلمنت اس 0، اور اي 2 اس 2 كومبلمنت اس 1 اس 0 كومبلمنت، وهكذا لحد ما توصل للاي 7 اس 2 اس 1 اس 0. اعمل القصه دي بالرسمه بتاعتك وارسم الرسمه بتاعتك بالشكل ده كده، يبقى ده عباره عن المالتيبلكسر. اشوفكم على خير ان شاء الله، ونبدا نشوف في المحاضرات الجايه ان شاء الله. موضوع سهل ما فيهوش اي مشكله، الناس بس تذاكر وتعمل اللي عليها. نشوفكم على خير.